قال عز وجل في خطاب نبيه موسى على نبينا وعليه افضل الصلاه والسلام حين ارسله الى فرعون: اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى. وان هذا الكتاب الله الذي جعله الله روحا تحيا به القلوب ونورا تنجاب به الظلمات والقلوب، وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وانك لتهدي الى صراط مستقيم. فيصرح ان اساس التزكيه في الاسلام وروحها وعبادها توحيد الله تعالى وحقيقته، كما قال الامام ابن القيم رحمه الله ان يشهد العبد انفراد الرب تبارك وتعالى بالخلق والحكم، وانه ما شاء وما لم يشأ لم يكن، وانه لا تتحرك ذره الا باذنه، وان الخلق مقبوضون تحت قبضته، وانه ما من قلب الا هو بين اصبعين من اصابعه، ان شاء ان يقيمه اقامه وان شاء ان يزيغه ازاغه، فالقلوب بيده وهو يقلبها ويصرفها كيف شاء وكيف اراد، وانه هو الذي اتى نفوس المؤمنين تقواها وهو الذي هداها وزكاها والهم نفوس الفجار فجورها واشقاها. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، يهدي من يشاء بفضله ورحمته ويضل من يشاء بعدله ورحمته. هذا فضله مع الله وما فضل الكريم بممنون، وهذا عدله وقضاه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. عباد الله، إن أثر التوحيد في التزكية بل في حياة المسلم فيبدو جليا في توحيد الهدف والغاية واتفاق العلم والعمل، حتى يكون فهم المسلم وعقيدته وعلمه